حقا نحن جيل لا نستحي. الصغير لا يحترم الكبير، والكبير تقلل قيمته أمام الكاميرات. نحن جيل لا نستحي، لا نحترم الأستاذ الذي علمنا الحديث. حقا نحن جيل لا نستحي، نود أن نطور بلداننا العربية ونحن لم نطور من أنفسنا أصلا. حقا نحن جيل لا نستحي، أكثر أوقاتنا نلهو بالهواتف وجيوبنا فارغة ونقول يجب على الدولة أن تطعمنا وتكسينا. حقا نحن جيل لا نستحي، الذكور تأنثوا والإناث ترقصن أمام الكاميرات يحسبن أن الرجال يتقاتلون من أجل حركات أجسادهن. نحن جيل لا نستحي، نحب من أعماق قلوبنا ونخون من أجل شهواتنا. حقا نحن جيل لا نستحي، نسمي أنفسنا مسلمين ونحن لا نستطيع الخشوع في ركعتين. حقا نحن جيل لا نستحي، نقرأ الأخبار الدنيا في جرائد والمجلات، ولكن أخبار الآخرة في القرآن لا تعنينا. حقا نحن جيل لا نستحي، نلقي بفشلنا على عاتق فشل الدولة إلا يمكنك كتاب اسمك منفصلا عنها. نحن جيل لا نستحي، إذا كانت دولتنا غابة فلا داعي لأن تكون قردا، بقوتك تستطيع أن تكون ليثا. حقا نحن جيل فاشل ولا نستحي.